بص، هو انا عارف ان اول ما تيجي سيره اللعيبه الارجنتينيه اول حاجه هتيجي في دماغك دييجو مارادونا وليونيل ميسي، وده صحيح لانهم الابرز فعلا. ولكن بين جيل مارادونا وجيل ميسي جت لعيبه كتير كان متوقع لها انها تكون الافضل، ولكن ساعتها بقى فيهم اللي حظه ما ساعدهوش وفيهم اللي كان بيحاول وما قدرش. ده غير الاصابات اللي كانت بتغير مسيره اللاعب من الاعلى للادنى، وطبعا ده غير اللعيبه اللي مقصره في حق نفسها. وعلى سيره التاثير بقى، انا ما اعتقدش ان في مكان انسب من المنطقه دي نقدر نحط فيها اخوان رومان ريكالمي، اللاعب اللي امكانياته ومهاراته خلته في بدايته يكون واحد من افضل صانعي الالعاب في جيله. اللاعب اللي كان خليط كده ما بين قدرته على التوقع ورؤيته الغير طبيعيه وتمريراته الخياليه، ده غير طبعا تحكماته في الكره اللي كانت بتسهل عليه ترقيصه اي لاعب بسهوله. وتخيل بقى بعد كل الامكانيات اللي ذكرناها دي تكون تحت مسمى اسم ضعيف جدا تاريخيا زي ريكيلمي. ما علينا، ريكيلمي كان مواليد الارجنتين سنه 78، بدايته بقى كانت في نادي ارجنتينيوس سنه 92 واستمر معاهم لحد سنه 95، وتحديدا لما نادي من اكبر الانديه في القاره واللي هو بوكر جونيور يقرر التعاقد مع لاعب عنده 17 سنه بما يقرب من 800 الف دولار، ورقم زي ده كبير جدا في امريكا الجنوبيه. وده بقى لو هيدل على شيء فاكيد الشيء ده ان موهبه ريكيلمي كانت واضحه جدا. لا ومش بس كده، ده كمان بعض الناس شافته انه هيكون الموهبه الابرز في تاريخ الارجنتين، وجمله زي دي كبيره وانت عارف ليه. ما علينا، المهم فعلا يتم انضمامه لناشئي نادي بوكر جونيور، وبعدها النادي ما يستناش عليه اكتر من سنه ويقرر اضافه اسمه في قائمه الفريق الاول تحت بند المواهب الصاعده، وفعلا موسم 96 97 يكون الاول لهم على الفريق الاول. ولكن معاناته في انه يشارك اساسي كانت صعبه جدا، وكان باين الموضوع هيطول، ولكن تحصل ساعتها تفصيلتين بيهم العالم كله يعرف ان في موهبه ممكن تغير تاريخ كره القدم مش بس في الارجنتين ولكن في العالم كله. والتفصيلتين دول الاولى منهم كانت كوبا امريكا سنه 97 تحت 20 سنه، البطوله اللي فيها تسجيل ريكيلمي 3 اهداف يخليه احد اسباب فوز الارجنتين باللقب، وده مهم وكل حاجه. ولكن الاهم بقى كانت في التفصيله الثانيه واللي هي كانت كاس العالم 97 تحت 20 سنه برضه. وطبعا بطوله زي دي بيتجمع عليها العالم كله مش بس المشاهدين، لا كمان الانديه والمدربين والوكلاء والكشافين وكله، لدرجه ان في ناس اساسا البطوله دي بالنسبه لهم موسم العمل. ما علينا، المهم ان ريكيلمي عمل اداء اسطوري في البطوله دي، واللي هيسالني ازاي هقول له انه سجل هدف وصنع الثاني في الفوز على المجر في المباراه الافتتاحيه، عشان في المباراه الثانيه يستمر الارجنتين في التعادل مع كندا لحد ما يجي ريكيلمي يقرر يتدخل ويسجل هدف الفوز بالثلاث نقاط، واللي بيه يستمر الارجنتين لحد مواجهه الاوروجواي في النهائي في المباراه اللي على الرغم من ان الارجنتين بداها متاخر بهدف في الدقائق الاولى، الا ان بعدها الارجنتين بقياده ريكيلمي يقدر يعود بالنتيجه ويسجل هدفين، وكان ريكيلمي صنع هدف كان بياسو في المباراه دي، واللي بيها طبعا يتوج الارجنتين بكاس العالم للمره الثانيه على التوالي والثالثه في تاريخه على يد ريكيلمي، اللي على الرغم من انه كان بيشارك كنص ملعب الا انه كان ثالث هدافين البطوله، واللي بيها فكره ان ريكيلمي يكون لاعب كبير ما بقتش اختيار لان موهبته فرضت نفسها على الساحه الكرويه، وده اللي خلاه لحد موسم 98 99 يستمر على نفس تطور الاداء بشكل ملحوظ، لدرجه انه صاحب ال 20 عام ده يكون من اهم اسباب فوز البوكا بالدوري مرتين متتاليتين لاول مره من 30 سنه. ولكن لو اتكلمنا عن القصه الحقيقيه فالقصه الحقيقيه بدات بانضمامه للتشكيل المثالي للقاره، واللي بيها ريكيلمي هيبدا موسم 99 2000 بمعنويات مختلفه، وفعلا ده اللي حصل. واللي هيسالني ازاي هقول له انه شارك في الموسم ده 47 مباراه، وده كان عادي وكل حاجه، انما اللي مش عادي انه يكون احد اسباب فوز النادي بالدوري للمره الثالثه على التوالي لاول مره في تاريخ النادي. لا ومش بس كده، ده كمان تسجيله 3 اهداف وصناعه 4 في بطوله الكوبا لابرتادوريس يخليه واحد من اهم اسباب تتويج النادي باللقب لاول مره من سنه ميلاد ريكيلمي واللي هي كانت 78. لا ده كمان ريكيلمي ساعتها ينضم للتشكيله الافضل في القاره ويكون لاعب الموسم في الارجنتين، عشان بعد العظمه دي بقى يعمل ايه بقى، يبدا موسم 2001 بثبات على مستواه بشكل كبير، ولكن على الرغم من خسارته الدوري الا انه كان موسم من اعظم المواسم على ريكيلمي والبوكا كلها. واللي يسالني ازاي هقول له ان البوكا ساعتها بدا الموسم بمواجهه ريال مدريد في الانتر كونتيننتال، ومع بدايه المباراه وبعد 6 دقائق فقط البوكا يكون متقدم بهدفين منهم واحد من صناعه ريكيلمي. وطبعا دي مش مفاجاه، دي كارثه. لا واللي يجننك بقى ان الكارثه دي استمرت حتى بعد ما كارلوس سجل هدف تقليص الفارق في الدقيقه 12، وبعدها المباراه اللي تسجل فيها 3 اهداف في اقل من ربع ساعه تقعد لحد النهايه بنفس النتيجه، واللي بقى يتوج بوكر جونيور بالانتر كونتيننتال. ولو انت فاكر ان القصه انتهت على كده، لا استنى، ده لسه مشاركاته في بطوله الكوبا لابرتادوريس، البطوله اللي فيها تسجيل ريكيلمي 3 اهداف يخليه واحد من اهم اسباب تتويج بوكر جونيور باللقب الثاني على التوالي. وطبعا النتيجه للكلام ده ما تكونش بس انه يفوز بلاعب الموسم في الارجنتين وانضمامه للتشكيله المثاليه للعام، لا ده المره دي اخذ افضل لاعب في قاره امريكا الجنوبيه كلها، عشان بعد العظمه دي يبدا الموسم الجديد باستمرار على نفس الاداء، بل بالعكس ده مستوى النضوج عنده زاد، وتحديدا بعد ما خد شرط القياده، وساعتها البوكا يبدا الموسم بخساره الانتر كونتيننتال على يد بايرن ميونخ، وبعدها يخرج من ربع نهائي الكوبا لابرتادوريس، وبعدها ينهي الدوري في المركز الثالث، واللي بيها يكون موسم صفر على ريكيلمي والبوكا كلها. ومع نهايه الموسم وعلى الجانب الاخر يكون فاضل موسم وحيد على انتخابات رئاسه نادي برشلونه، ويقوم ساعتها خوان كاسبر اللي كان رئيس النادي ساعتها يعمل استبيان للاعضاء اللي هتصوت للانتخابات، وقال لهم مين اللاعب اللي بتتمنوا وجوده في النادي، وده طبعا في سبيل انه يضمن وجوده في الفتره الجايه. وساعتها الجمهور كله اجتمع على ريكيلمي، وطبعا النتيجه للقصه دي كلها الراجل اللي قرر يدفع 10 مليون يورو مقابل التعاقد مع صاحب ال 24 عام، وفعلا تتم الصفقه. ومع بدايه موسم
2003 ريكيلمي يكون مشارك في 42 مباراه، وعلى الرغم من انه لعب في 5 مراكز مختلفه زائد انه جاي من دوري ضعيف جدا بالنسبه للاسباني، الا انه قدر يسجل 6 اهداف ويصنع 9. ولكن برضه القصه دي ما تكونش عاجبه فانخال مدرب الفريق ساعتها، وده طبعا بسبب عقليه ريكيلمي اللي دايما شايف انه النجم الاول للفريق وصاحب الكوره، ومعروفه ان صاحب الكوره ولا بيرجع يدافع ولا بيقف جول. وطبعا النتيجه لده هو ان قبل نهايه الموسم رئيس النادي اتحط في اختيار ما بين ريكيلمي ولويس فانخال، وطبعا فاضل شهور على الانتخابات. يوم خوان كاسبر يقول لفانخال بالسلامه انت، انا في كرسي رئاسه ما اعرفش ابويا. صحيح ان مع نهايه الموسم يخسر الانتخابات وريكيلمي نفسه اصلا يطلع اعاره لفياريال بسبب تعاقد برشلونه مع رونالدينيو، واللي بيه برشلونه تجاوز الحد الاقصى للمحترفين الاجانب، وده اللي خلى ريكيلمي يقضي موسم 2003 2004 مع فياريال. وساعتها بقى تحس انه لقى نفسه لدرجه انه شارك في 45 مباراه، وعلى الرغم من انه شارك في 6 مراكز برضه الا انه قدر يسجل 12 هدف ويصنع 4، واللي بيهم يكون واحد من اهم اسباب وصول فياريال لسيمي فاينال كاس الاتحاد الاوروبي، وتحديدا بعد ما قدر يسجل 4 اهداف ويصنع زيهم، واللي بيهم فياريال يصعد لمواجهه فالنسيا في قبل النهائي في المباراه اللي انتهت بفوز فالنسيا بهدف. ومع نهايه الموسم فياريال قرر تفعيل بند الشراء في عقد اللاعب اللي بوجوده مع انضمام فورلان الوضع هيبقى افضل والنادي هيكون ليه هويه ويبدا يطور في طموحاته، وفعلا فياريال يدفع ما يقرب من 8 مليون يورو. وفعلا ريكيلمي يبدا موسم 2004 2005 بالمشاركه في 46 مباراه ويسجل 18 هدف ويصنع 2، واللي بيهم مش بس يكون واحد من اهم اسباب وصول النادي اللي كان بيصارع على الهبوط للمركز الثالث، لا ده كان مع استدعائه للمنتخب في كاس القارات 2005 يقدم اداء كبير جدا لدرجه انه سجل في اول 3 مباريات، واللي بيهم يكون من اهم اسباب وصول الارجنتين للنهائي. ولكن ساعتها تالق ثلاثيه كاكاو ادريانو ورونالدينيو ينهي المباراه بتتويج المنتخب البرازيلي، وساعتها ريكيلمي ينهي القصه كتاني هدافين البطوله، عشان بعدها ريكيلمي يرجع يبدا الموسم الجديد مع فياريال بالمشاركه في 38 مباراه ويسجل 14 هدف ويصنع 3، وساعتها فياريال ينهي الدوري في المركز السابع. ولكن لا صوت يعلو فوق اداء ريكيلمي في دوري الابطال، البطوله اللي فيها تسجيل ريكيلمي هدف في التعادل مع بنفيكا وهدف في الفوز على الرينجرز، وحتى لما فياريال صعد لمواجهه الانتر في ربع النهائي ريكيلمي صنع هدف في فوز فياريال واللي بيها النادي يصعد لمواجهه ارسنال. ولكن ساعتها هدف كولو توريه يحسم اكبر انجاز حققه فياريال في تاريخه وهو التاهل لقبل نهائي البطوله، وده بالنسبه للعام. اما بقى بالنسبه للخاص فريكيلمي ساعتها يفوز بجائزه افضل لاعب اجنبي في الدوري ويكملها بالاعلى فنيات في الموسم من صحيفه ماركا. لا استنى، ده القصه ما انتهتش على كده، ده بعدها تجيله استدعاء للمنتخب في كاس العالم 2006 البطوله اللي فيها ريكيلمي قدم اداء مميز جدا وقدر يصنع هدف في الفوز على كوت ديفوار في المباراه الافتتاحيه، وبعدها الارجنتين يكمل ويصعد لمواجهه المكسيك في دور 16 وبرضه ريكيلمي يصنع هدف في الفوز عليهم، عشان بعدها المنتخب يصعد لمواجهه المانيا في ربع النهائي، المباراه اللي استمر فيها التعادل بنتيجه 1-1، وريكيلمي اللي كان صنع هدف الارجنتين ساعتها، عشان بعدها تستمر المباراه لحد وصول ركلات الترجيح. ولكن ساعتها ضياع كامبياس الركله الاخيره يهدي بطاقه الصعود للالمان، وعلى الرغم من خروج المنتخب من ربع النهائي الا ان ريكيلمي ساعتها يكون تاني افضل صانع العاب في البطوله بعد فرانشيسكو توتي، عشان بعدها بقى ريكيلمي يرجع يبدا الموسم الجديد بالمشاركه لحد الدور الاول باداء شبه متوسط. ومع الانتقالات الشتويه نفوجئ بطلب اعاره من بوكر جونيور، وبعد جدال كبير بليجريني وافق على طلب الاعاره، وفعلا ريكيلمي يكمل الدور الثاني مع البوكا عشان يكون شارك في 39 مباراه بين الفريقين وسجل 11 هدف وصنع زيهم. ولكن لو سكتنا على كده هنكون بنظلمه، واللي يسالني ليه هقول له ان ريكيلمي ساعتها كان عامل زي السمكه اللي كانت خارجه من الميه وفجاه نزلت في الميه، يعني بمعنى ادق ريكيلمي انفجر بكل المقاييس لدرجه انه لحد نهائي الكوبا لابرتادوريس يكون مسجل 4 اهداف وصنع زيهم، واللي بيها يصعد البوكا لمواجهه جيريميو في النهائي اللي انتهى بخماسيه لصالح البوكا، ويكون ريكيلمي مسجل 3 اهداف فيهم، واللي بيها يتوج للمره الثالثه بنفس البطوله. وساعتها على الرغم من انه ما بداش البطوله من اولها الا انه قدر يكون تاني هدافين البطوله، لا وكمان يكون افضل لاعب في البطوله، وده بقى اللي بيه تيجي له استدعاء من المنتخب في كوبا امريكا، البطوله اللي فيها ريكيلمي ظهر باداء لا ينسى وقدر يكون من ضمن اسباب وصول المنتخب للنهائي، وتحديدا بعد ما قدر يسجل ثنائيتين، الاولى كانت ضد كولومبيا في المجموعات والثانيه كانت ضد بيرو في ربع النهائي، واللي بيهم الارجنتين يصعد لمواجهه المكسيك في قبل النهائي في المباراه اللي التسجيل فيها ريكيلمي هدف وصناعه الثاني سهل الصعود للارجنتين لمواجهه البرازيل في النهائي. وطبعا لو اتكلمنا عن المباراه دي فاحب اقول لك ان البرازيل خلصها بثلاثيه، واللي بيها تكون تاني مره على التوالي البرازيل يتفوق في النهائي على الارجنتين، عشان بعدها بقى ريكيلمي يرجع يبدا الموسم الجديد مع البوكا النادي اللي قدر يفعل بند الشراء بعد ما دفع 12 مليون يورو، واللي بيها تكون اعلى صفقه في تاريخ الارجنتين. ما علينا، المهم ريكيلمي يبدا الموسم الجديد بالمشاركه في 22 مباراه ويسجل فيهم 7 اهداف ويصنع 9، واللي بيهم يكون واحد من اهم اسباب فوز النادي بالسوبر القاري، وتحديدا بعد تسجيله هدف في الفوز على ارسنال الارجنتيني. ولكن ده مهم وكل حاجه، انما الاهم بقى ان بعد خساره البوكا الدوري يجي ريكيلمي استدعاء للمنتخب في اولمبياد بكين 2008 البطوله اللي فيها ريكيلمي عمل اداء كويس جدا وقدر يتسبب في وصول الارجنتين للنهائي، وتحديدا بعد ما صنع هدف في الفوز على كوت ديفوار في المباراه الافتتاحيه، وكمان يسجل هدف في الفوز على البرازيل في قبل النهائي، واللي بيصعد الارجنتين لمواجهه نيجيريا في المباراه اللي كالعاده هدف دي ماريا بنفس الطريقه يكون السبب الابرز في تتويج الارجنتين بالميداليه الذهبيه. ولكن لو اتكلمنا عن ريكيلمي فبالتاكيد ما ينفعش ننسى انه فاز بجائزه لاعب الموسم في الارجنتين ساعتها، عشان بعدها بقى ريكيلمي يبدا الموسم الجديد بالمشاركه في 35 مباراه ويسجل 7 اهداف ويصنع 10، واللي بيهم يكون واحد من اهم اسباب فوز البوكا بالدوري لاول مره بعد غياب 8 سنين. ولكن الوضع اتغير تماما في الموسم اللي بعده، واللي هيسالني ازاي هقول له ان ريكيلمي شارك في 24 مباراه سجل فيهم 3 اهداف وصنع 12 وده كويس، انما الصعب بقى في ان النادي ساعتها ينهي الدوري في المركز ال11 او ال12 كمان. ولو فاكر ان ده صعب فاحب اقول لك ان الاصعب بقى ساعتها كانت
نهايه اصابته في نهايه الموسم، واللي بيها اتاكد غيابه عن الملاعب 6 شهور، وده طبعا هيخلي عودته في الموسم الجديد متاخره جدا لدرجه انه ما يشاركش غير في 13 مباراه ويسجل 4 اهداف فقط. وطبعا لو اتكلمنا عن اداؤه ساعتها فاكيد هيكون متواضع جدا، والجماهير بدات تشوف انه بيكسل دايما في الملعب. وطبعا بعدها يحصل غير المتوقع تماما، واللي هيسالني ازاي هقول له ان بدا الموسم الجديد بشكل مختلف لدرجه انه شارك في 36 مباراه سجل فيهم 7 اهداف وصنع زيهم، واللي بيهم مش بس قدر يقود البوكا للفوز بالدوري، لا ده كمان عمل اداء كبير جدا في الكوبا لابرتادوريس، البطوله اللي فيها ريكيلمي قدر يتسبب في وصول النادي للنهائي، وتحديدا بعد ما قدر يسجل 3 اهداف ويصنع 4، واللي بيهم البوكا يصعد لمواجهه كورينيانزا في المواجهه اللي على الرغم من تقديم البوكا اداء كبير جدا الا ان كورينيانزا يفوز باللقب في وقت عصيب جدا على ريكيلمي وزملائه. ولكن لو اتكلمنا عن ريكيلمي شخصا فاكيد ما ينفعش ننسى انه اخذ جائزه افضل لاعب في الموسم الارجنتيني، وكمان يفوز بجائزه افضل نص ملعب وافضل لاعب محلي من صحيفه اوليه الارجنتينيه. ولكن الغريب بقى ان بعد كل ده ريكيلمي يطلع يقول ان محتاج راحه من كره القدم بسبب عدم وجود طاقه كافيه للاستمرار، وهو مع قدوم يناير 2013 يطلع رئيس نادي ارجنتينوس يطلب التعاقد معاه، وفعلا يكون في اتفاق على كل شيء والموضوع متوقف على الامضاء. ولكن فجاه كده وبدون مقدمات ريكيلمي يقرر العوده للبوكا، وفعلا يقضي معاهم الفتره من فبراير 2013 لحد يونيو 2014 باجمالي مشاركه في 35 مباراه وتسجيل 9 اهداف وصناعه 7، ومع نهايه عقده يرجع لنادي النشأة واللي هو ارجنتينوس ويشارك في 15 مباراه وما يسجلش فيهم غير 3 اهداف فقط، وبعدها على غير المتوقع يقرر الاعتزال بعد ما تجاوز ال 36 عام، وبعد ما قدم مسيره كبيره جدا بالنسبه للاعب العادي ولكن ضعيفه جدا بالنسبه للموهبه زي موهبه ريكيلمي. ما علينا، خلينا نروح لارقامه واللي فيها ريكيلمي شارك مع الانديه في 421 مباراه ما بين برشلونه وفياريال وبوكر جونيور وارجنتينيوس، واللي قدر يسجل فيهم 107 هدف ويصنع 79، وفاز فيهم بالدوري المحلي 5 مرات ومره السوبر القاري ومره كاس الانتر كونتيننتال، والاهم طبعا هو فوزه 3 مرات بكاس الكوبا لابرتادوريس، وده بقى كان مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع مراحل المنتخب واللي فيها ريكيلمي شارك في 82 مباراه ويسجل فيهم 25 هدف ويصنع اكتر من 20، واللي فاز فيهم بكاس العالم تحت 20 سنه بالاضافه لذهبيه بكين 2008. وبس يا سيدي، وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو